الفلوني دي لا كوزين جرجره انا مطبخ جرجره اسيكيبيرون تاع ولد ملات نختي مشوشت لا فيديو كي جو بارطاج افيك ما سور وحبيبتي واختي العزيزه يلي سيدورات جو كونساي دو فيزيتي سا شين دونك ني راود سكاو داو اختي مشوشت نا تاع ولد ملات دونك شنو الحوايج اللي كاينين لا بروميير دي شوز سير داكيني تتسقما باش تولي مليح فوالا دونك سير داكيني 2 cuillères à soupe الفرينه 2 cuillères à soupe تشرخت مليح الفرينه سي 1 cuillère à soupe السميد لا خمار داكي لا موين سيريوس لا لوفور شيميك 10 غرام دونك اتخمر كلشي هذا كاينين هذه ريسيبيونينو بيان سور اش تخمر شي طحن الملح هكا tout d'abord وقبل بزاف تخلط واتيلي الطفا تري تري امبورطون الا فريمون الحاجه يسلسقنا الا قاتلو السلسقه سينو تتفغى ما تلصقها تمشوشتينم نعم مثلي تلصق شي طوح خدمه الزيت تجي تحمو ان بون مومون دونك اداوير اون فوا لا كاين كاين كدا كاين يجي سبيسيالمون كانيت ملالين اسخما داكي شي طوح نزيدهم كاع توالي من القاعه كان 5 سي كويير سوب اتجا غتحكمها مليح اتجا تحموس التواليس داكيني خدم غاس شي طحن الملح اسخما 2 كويير سوب من الزيت داكي سي اون روسيت تخدميتي مع زيزن دونك باغاوند لا روسيت اوريجينال دونك اسلحوهم مليح زيد مكاديس ديال الفرينه اللي دول مني هكا ثلاث فذوق اترزو اختي ملالين بسم الله بيان سور السيرفر تقبل بسم الله داكي ساعه 6 ملالين ترزو كلين كايني با دان فوي مانويل زعما تخمر لو باتور مي كوم ني عندو تخدمها كي تخدم يما دونك كون تخمر انت تخدم مي الزمر تخمر لو باتور بلو رابيد دونك هادو يكونوا مليح باش تخلطوا كل الفرينه ميليس داكي ملالين الا قادي لي التياد باش ندير لي تري بيان غتخلطهم مليح bon Lakini, je vous conseille vraiment d'utiliser le batteur électrique parce que c'est vraiment il a capté de faire la force voilà je suis pas du genre il s'arrête manuellement donc quand même voyez voilà c'est bon زيتي واتيلي تحمى داكي ملي كتولي مزيتنين وتحمى حكم غاس مليح بسم الله غتخمر كنساوي donc là qu'est-ce que je vais faire c'est qu'elle se remarque directement donc داكي جرت تستوي ليس اون راس on attendant ادو شي طوح او je vais faire la version arabe parce que تسيدينا سي دوماج صورا نخدموا لي فيديو اون كابيل نكون نفهمها تقبيليت مي دارن يا فريمون يا بوكو دو سور دارن وفهم ثلاثه عرب جي بوكو دامي بوغيت وفهم ثلاثه عرب ستادير فهمت كان تقبيليت نغ الفرونسي دونك سي بور سا يورا لا خدمه كاس تقبيليت دونك نعاود نفهم العربيه واش درت عندي 6 بيضات عندي اون بانسي سيل عندي اون كويير ا سوب تاع دقيق يكون موين وعندي 5 سي كويير 3 بلوتو كويير ا سوب تاع لا فارين فوالا في الاول كامل ندير جو ميتر لا كاسرول تسخن لازم لا كاسرول تكون ما تلصقش تري تري امبورطون نديرها تسخن بغرضها نقص عليها مليح ونجيب ريسيبيون ندير فيه وتانيك لا ليفور ما ننساوش ندير فيه هذيك لا فارين مع الدقيق ولا ليفور نخلط كلشي ندير لا بانسيت سيل تاعي جو في كومونسي ا ميتر البيض نبدا ندير في البيض ونخلط اللي تقدر دير بالفوي مانيوال دير سينو تقدر دير لو باتور
دونك فوالا تقدر دير لو باتور و ابري ديرها تسخن دير اون فوا لا كاسرون تاعها تسخنت ديرها طيب. دونك فوالا هنايا انا نشوفو مازال بعقلها باسكو نقصت مليح لو فور لا كازينيير تاعي. دونك هنا لازم تكون عندكم لا باسيونس. مازال كل ما تشوفوا هذه كتشوفوا تحرك مازال ما طابتش نزيدو نخليوها نحيو لها طون زون طون لقطه نعاودو ندير لها. دونك داك الا لقات فيهم شطح لا باسيونس مازال سوفلت فوالا مازال في بالي لي كوتي. دونك جو في لا ليسي encore et je voulais aussi faire un commentaire. اليوم درتها غير لي كومونتير اتخ مع كومونتير il y a mes abonnés اللي بعثوا لي ويقولوا لي il y a une chaîne اللي حلت على اسمك. moi je vous explique هاد لا chaîne واشنها. bon cette dame là qu'est-ce qu'elle a fait. انا j'ai commencé حليت لا chaîne تاعي au mois de janvier donc عام et pendant les vacances du mois de juin donc j'ai été en vacances ما كانش عندي الوقت باش pour faire des vidéos tout ça. حبست pendant 2 mois حبست pendant certain moment et cette dame là elle est venue il a pris l'occasion ou d'être le nom de ma chaîne. Il a créé une chaîne avec et il s'est fait passer par moi. قالت لهم اللي voilà comme quoi c'est moi. donc voilà il a fait ce qu'il a fait وانا واش نقولها ديجا بديتيها ماشي بنيه. دونك si c'est pour ça اللي تربح خليوها تربح. il faut la laisser tranquille. en plus cette dame là et plusieurs fois il m'a envoyé des messages des menaces. donc je sais pas qu'est-ce que je vais faire avec elle franchement mais انا هنا مانيش باش ندير مشاكل. انا هنا بور باش نوري لكم واش نعرف ستوب سا صارت لا. دونك نوليو المشوشه تاعنا هادو غير غادي مشوش سنينو نمشي تسوالي مازال سنانو شي طاح. دونك ديك هي تنوات طلع تصيدوان كيسكو جو في فير ديكيني التوالي مازالو تبان مليح او ميليو. دونك اساسا شي طاح لا كاميرا ينو بسم الله. دونك هذا وير اون اسيت بلات الا قاتي لي بلات اتخم هكا بسم الله. l'étape qui est très importante. donc hop voilà. دونك نمشي تسولي مليكينين اش اسخما تبعث مليح وكي بينانا تعاود تزوارها مليح تزوارها وكليها داخل المقلانينو. فوالا هذا عاود تزوارها وكلي باش هادي كيما ميليو هادي بستويليس تاكيني السر سفلى. فوالا تسدي مع داكيني فوالا غنعاودها تمسحها شي طوح وتغتوب بيان سور غتغمى ملي كتجي غتوب لو طون كو جو في نيتوايي تو سا هادو غنغرورو. بيان سور لاستوس بور سافوار ما بغات تملا لينا نخاطي غتطفى لو كوطون اتخمو او ميليو. là je vois que bointe c'est bon donc je peux les enlever. donc داكيني السخسي غنطفيو بسم الله. دونك فوالا تنتحبوا تملالتينو نمشي تسولي نديس ساعه ميم دو فاساد ساعه ثكي تفريد تصبالا اسودات فريد دوري. donc tu peux jouer sur ça. كاينه تيزما مكاينش واش خدمه غير تحبوا الكينو حنا توجور تدوري سي لي كوتي. donc je vais la couper هكا اتسرح لي كوتي تقري شي طوح سي لي كوتي باش تصفغ على كنت شفحات. فوالا مكيس خدمه سي جوست باش تزيد شي طوح سي جو بو دير السلحه الفوق باسكو اذا دوري كانت دوري اثن تحاول تملولتينو. دونك داك مشيت ولا ميتالي غالي كوتيني مشيت فا
فوالا تيزما الطرف نون باش تواليم باسكو جي با كوبي زيكني دوفون فو باش تواليم ما قلتش تفرد ما شاء الله. الا بيان سور زمرت تخمط تم السفلى ما زمرت تخمط تصوص القهوه لكن سي او شوا. ان شاء الله هاتي تعجبها ولا غوسيتي كي بوسا. وجيسبر aussi que vous allez visiter la chaîne حبيبتي ليسي دولار. vous allez pas regretter. نكيني اون دينير. à la prochaine fois ان شاء الله والسلام عليكم.